السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم في جديد. اليوم حلقتنا نحكي على طيور الحب والكوكتيل. مثل ما تشوفون، طبعا هذني طيور الحب. هذا كوكتيل، هذا كوكتيل، هاي عسل، وهذا واحد وياي اسمه بودي. اصعد اصعد. هذا قاعد يحكي، طبعا يقول مقتدى صدر، بس ما تسمعون. بعدين يتعاركون. تعالوا نشوف البيض طيور الحب. اصعد هنا. طبعا هذين فراخ. اللهم صل على محمد. ما شاء الله. واخرع عراكي صد. هذا ما بي. تعالوا نشوف هذا. اللهم صل على محمد. ذن اثنين طبعا. سد الباب. هذا ما بي، ايضا ما بي، ما بي. هذا بي أربعة، ما شاء الله، اللهم صل. أربعة بيض، أربعة لو خمسة. هذا دخل خمسة بيض، استغفر الله، خمسة. هذا بي أفراخ. كم باعوا؟ هذين ثلاثة. هذا واحد، اثنين، ثلاثة. اللهم صل على محمد. عندنا بيوت الكوكتيل طبعا. هذا البيض البيت. هذا أيضا كذلك في، بس طابوت ما اقدر افتح الباب. انا فوق يسلم عليكم. تعالوا نشوف هذا البيت. اذا قافل انا معناها بيبيض. هاي عسل تريد بس تطلع بالفيديو. وبعد اكو هناك اكو بيض. خلينا نشوف كم هاي بيض او لا. حلوة، بي فرخين، في فرخين. اوف، هذا ظل بيض. ذني قدامكم. ذاك ابودي خايف. هاي عسل خايفة. ها سمعوا، ها سمعوا يحكي. ها شو تريد؟ شو تريد؟ يقول طلع وانا بالفيديو. هذا ها شو تريد؟ سكت. هذا بودي، هذا العين يصيح مقتدى الصدر. اصعد يلا. طبعا شباب وصلنا نهاية الفيديو، واتمنى اعجابكم، ومع السلامة.